هيدي اخر حلقة هالسنة، وكل سنة بنقول عقبال كل سنة. هالسنة ضحكت علينا وبكتنا، وهيدا المقلب رح ببكيكم من الضحك. شو؟ شو أنا شو رابع سنة هيدي، خلي تليفونك بإيدك، مع احترامي للكل، فوق ال 517 دعاية، أنت بطولة ملك. لا لا قوي. تابعوني، ضربي بكي من الضحك، يلا. روح. منحل ومنزيد والله من دونك ما بيكمل العيد، وبدنا لعيونك منحل ومنزيد تنعيد سوا. يعطيك العافية. لحظة، شيل لوين شوي. إيه؟ شو بتقربوا؟ مين هو؟ الله يرحمه. ليك سؤال بس، شو بيكبوا على الدفن، رز ولا حمص؟ والله عادة العالم بيكبوا رز. رز؟ رز. أنا بفضل حمص. حمص؟ عشو هيك طلع؟ عشو؟ دفن بعيد من هون. مش معقول، مش معقول هلا بس. شو حبيبي؟ مش معقول. شو مش معقول؟ بدك شيء؟ بتقربوا؟ مين هو؟ ما بتقربوا؟ لكن حمص ولا رز؟ لا رز حبيبي، رز. رز. رز رز. مش حمص؟ حمص؟ رز تقبرنا. لا بالرز ما بحسوا فيه اذا انكب، ما بعرف ولا لا. شو بدك تأذيه للزلمه؟ لمين بدك تكب؟ على مين بدك تكب؟ مش معقول. مخلق منطق، يا اولادي مخلق منطق. شو عم تحكي تقبرنا؟ ولا شيء يا حبيبي، ولا شيء، ولا شيء. معلش sorry. بس تأكد اسمي الكريم. رافي. رافي شو؟ يا زريان. الله، معقول؟ في حدا غيرك اسمه رافي؟ اكيد لا. رافي ايه، بس مش يا زريان. هلا بشوف شو عم بحكي انا. شو الله حبيب قلبي، الله يرحمه. جعانك يا ابوط. هو كيفك؟ صباح. ماشي الحال؟ يلا دقيقة بكون معك. okay. أنا والله عم فكر حمص، حمص ورز بشكل له. شو بك يا خيي؟ لا بفكر حمص ورز. لا يا حبيبي يا قلبي، قلنا لك رز. حمص ورز. لا حبيبي رز. عاي حمص. لا بفكر حمص ورز. ليش حدا بزت بالدفن حمص؟ ليش شو بصير إذا زدت؟ لا أكيد بصير. وين الرز؟ هذا رز. هيدا رز. وحمص شو بصير إذا؟ لا ما بصير حمص. شو حمص؟ مين في؟ ما في حدا هون؟ يا حبيب قلبي. شو تاكل غيرها وبتنعاد عليك. أول شيء نحن وين؟ أشرفية. حلو، وين يعني بالضبط؟ نزلة الخارجية، أمارت سوبر ماركت. حلو، مالك أول شيء بشو بنتميز نحن؟ ليه اليوم بيقصدوا مالك أمارت؟ لأنه عم بتطلع في عندك قصص أنا ما بشوفها برا. لأنه نحن بنجيب قصص ال imported وال local. من أي سنة أنت بتجيب؟ هلا بلشت تجيب؟ نحن مبلشين من 10 سنين بالبلد، بكينا كثير وتعذبنا كثير، وهلا جينا ورجعنا على الأشرفية كرمال نضحككم وتكون اعياد ممتازة. طب لحظة، عندنا انستغرام؟ اكيد. أم لحظة شو هيك زلمة. okay ال editor تريسي الك. حلو، في رقم؟ اكيد. لحظة شو بهيك يا زلمة، انت عم تحكي مع تريسي. تريسي. حلو، بس بطلنا مبينين، نزليها شوي. ايوه العافية، الله يرحمه. الله يرحمه حبيبي يا حبيب قلبي يا ابو.